Can you please stop bothering my kid? Sorry. عشان تشيل واحد يصير مجرم. هلا وغلا، 3 زيارات في السينما عشان أشوف فيلم الجوكر، ولا يومك هذا مش قادر أسوي له قراءة فنية، مش عارف ليش. وهل أقدر أني أعطي حق الكامل هذا الفيلم عن طريق قراءتي التالية؟ ما أريد أن أحرق أحداث هذا الفيلم، حتى لو أن الفيلم صار له تقريبا 3 أسابيع في السينما، لأن في غرض في داخلي يقول لازم 75% أو 80% من سكان الكرة الأرضية يشوفون هذا الفيلم. ليش؟ راح تشوفون في قراءتي التالية. When you bring me out, can you introduce me as Joker? أنا اسمي آرثر، شخص غير مرغوب في هذا المجتمع. لا ضحكتي تعجبهم ولا أسلوبي الفكاهي ينفعني في عملي. حتى جسمي الهزيل لا يجذب أحدا. والدتي إنسانة مريضة وهي من أعتني بها والشخص الوحيد في حياتي، وبالرغم من هذه الظروف الصعبة إلا أنني أستمتع في مشاهدة برنامج موري عبر التلفاز، والذي يضيف لي نوعا ما من الحنان المفقود في حياتي. وفي يوم ما يستيقظ الشر في داخلي وشعر بالتحرر بشكل كبير، ومن هنا تبدأ لي حياة جديدة وتعرف على أحاسيسي ومشاعري الجديدة التي تتشكل تدريجيا. باقي الأحداث لن أقولها لكم هنا، ومن الأفضل التعرف عليها عبر مشاهدتكم للفيلم. وسيكمل لكم حمد السيف الريامي شرح أدائي وأداء كل من عمل في صناعة شخصيتي. تفضل يا حمد. طبعا بما أن جوكر أصبح ظاهرة فنية كبيرة في السينما الأمريكية، ومع هذا الفيلم أصبحت ظاهرة الجوكر قوية جدا وانتشرت بشكل مبالغ ممكن نوعا ما في الأوساط الفنية. دعوني أتكلم عن بعض السلبيات في هذا الفيلم. أيوة، في سلبيات. ليش قاعد تشوفني؟ طبعا من وجهة نظر الآخرين مش من وجهة نظري. بعض النقاد قالوا عن هذا الفيلم يمجد للشر ويشجعك لكي تكون إنسان شرس وشرير في المجتمع. ردي بكل بساطة، فيلم العراب اللي هو Godfather يعتبر من الأفلام التاريخية القوية والمهمة في السينما الأمريكية. هل هذا الفيلم ساهم في تدريب المافيا الأمريكية أو المافيا الموجودة في العالم في طريقة تسديد المسدس والقتل من غير ضمير، أي بشكل بارد مثلا؟ معقول هذا الكلام؟ هل شخصية روبرتو دينيرو اللي كانت موجودة في فيلم تاكسي درايفر أو سائق التاكسي اللي عنده هواجس كثيرة في داخله، وهذه الهواجس تحول إلى إنسان شرير وإنسان مجرم، هل هذه الشخصية ساهمت في وجود الإرهابيين والمجرمين في شوارع أمريكا مثلا؟ مع أن هذا الفيلم أيضا يعتبر من الأفلام الجميلة جدا في تاريخ السينما الأمريكية. إذن أعتبر هذا الشيء بلهجتنا الخاصة كلام فاضي. هذا كلام فاضي. التضارب اللي صار بين بعض النقاد حول هذا الفيلم هو من نقاد قد يكونوا محترفين في الأمور السياسية الاقتصادية والأسرية، فبعيدين كل البعد عن النقد السينمائي الفني. فأنا أشوفهم أفضل مكان لهم الورش اللي ممكن يقدمونها، ورش التنمية الأسرية أو ورش وندوات عن مواضيع اجتماعية وسياسية، أفضل منهم يقدمون النقد السينمائي، لأن النقد السينمائي يعتمد اعتماد كلي على فنيات الفيلم بالدرجة الأولى قبل ما تتكلم عن مواضيع سياسية واجتماعية وغير ذلك. فانتهينا من هذا الموضوع. الموضوع الثاني شو؟ الموضوع الثاني أن في بعض الناس من المشاهدين، مش كلهم لأن كلهم عجبهم الفيلم، بعض الناس فقط من المشاهدين لم يعجبهم هذا الفيلم لبعض الأمور الخاصة فيهم. طبعا هذا حقهم الخاص، لكن إذا دققنا شوية
في هؤلاء الناس راح نحصل يمكن 80% من هؤلاء الناس يحبون افلام السرعه وافلام الاكشن والافلام الاستعراضيه، فهذا الفيلم مش فيلمهم. وكذلك في ناس تحب تروح السينما عشان تاكل بوب كورن بصوت عالي، فكيف راح ينتبهون لهذا الفيلم؟ خلصنا من هذه الامور كلها، وانا ما قاعد ادافع عن هذا الفيلم، راح اتكلم عن هذا الفيلم الحين بصوره فنيه، اذا اقتنعت فيها كان بها، واذا ما اقتنعت فيها معلش مو مشكله. المخرج تود فيليبس عمل أشياء مهمة في هذا العمل، بحيث أنه خلتنا نعيش أجواء هذا الفيلم في ساعتين وكم دقيقة كأننا منومين تنويم مغناطيسي. شو هالأشياء اللي سواها تود فيليبس؟ تود استخدم بعض المهارات الفنية من إخراجه لهذا العمل على حسب ما أنا شفته وأنا تذوقته. راح أذكر لكم بعض هالأشياء. تتذكرون لون الستارة الموجود في برنامج موري اللي قدمه روبرتو دينيرو؟ شو لونه؟ لونه يتماشى مع شكل الجوكر ولبس الجوكر، لون الأزرق والأخضر واللون الأحمر. هذا الشيء يسمونه تمازج وتباين الألوان الموجودة في السينما، على أساس أنها تعطي تطابق جيد حول الصورة الفنية أو الصورة البصرية اللي أنت قاعد تشوفها عبر الشاشة، وكذلك يساهم بشكل كبير في نشر شكل الجوكر في الملصقات الفنية، الملصقات الخاصة بالفيلم، وكذلك في الجرائد، وكذلك في الويب سايت. فأنت بتشوف هذه الصورة تندمج مع الألوان، فالألوان اللي يستخدمها تود فيليبس متناسقة مع الجوكر. أيضا المخرج اختار لورنس شير اللي هو مصور هذا العمل لكي يصور لنا الأحداث هذا الفيلم ويجعلها كأنها صورة فوتوغرافية أمام الشاشة لكي نعمل تجربة. شوفوا إعلان الفيلم، خلينا نشوف الإعلان الفيلم مرة ثانية ونعمل كابتشر حق بعض الصور. مثلا هذه الصورة، صورة الجوكر، هذا كابتشر، وهذه صورة هواكين وهو واقف، أوكي، وهذه الصورة واكين في المستشفى، شوف كيف طالعه، وهذه قناع الجوكر في الزبالة، وهذه الجوكر قاعد يشوف نفسه، وهذه مش اوكي على الدرج، شوفوا كيف شكلها طالع. كلها عبارة عن صور فوتوغرافية، صار عندك ألبوم خاص بفيلم الجوكر كصور فوتوغرافية. هذه الصور ليش طلعت بهذه الجمالية كأنها صور فوتوغرافية؟ لأن المصور اعتماد كلي انه يختار الاماكن اللي فيها الوان جيده، الوان مختلفه. المخرج ساعده في هذا الموضوع ايضا، اختار اماكن فيها كتابه على الجدران مثلا، او في كتابه في الباص في الخلف، وكذلك الارضيه المبلله تساعد بشكل كبير جدا عشان تعطيك صوره بصريه جميله عبر الشاشه. وايضا اعتماد المخرج لاختيار بعض الاماكن اللي ممكن ترسخ في العقل الباطن، مثل الدرج، مثل محطه القطار. هذه الاماكن راح تتذكرها، الأزقة والشوارع راح تتذكرها. وأيضا سبب التصوير هذا الفيلم في فصل الشتاء، ليش؟ لأن أكثر الناس راح تشوفهم بملابس شتوية، والملابس الشتوية تكون ملونة ومزخرفة، وهذه الألوان تكون مندمجة أو تكون متباينة مع شكل الجوكر. وأكثر المشاهد تم تصويرها في الليل، ليش؟ عشان تعطي اللحظات السوداوية من هذا الفيلم، والألوان اللي تكون بالليل مع الظلام تعطيك أيضا جمالية في الصورة البصرية. طبعا هذه الأمور الفنية ما تلعب دور كبير في نجاح الفيلم أو تعطينا انطباع قوي لمشاهدة هذا الفيلم، أو نطلع بعد من السينما نقول يا سلام شفنا كذي وشفنا كذي. لا، في أشياء أخرى تخلي الفيلم قوي، ومن هذه الأشياء القوية ألا وهو السيناريو. خلوني أتكلم معاكم عن السيناريو اللي تم كتابته وصياغته من طرف المخرج تود فيليبس، وكذلك سكوت سيلفر الكاتب السيناريو لهذا العمل. تمت كتابة شخصية الجوكر بشكل مغاير ومختلف عن سلسلة أفلام باتمان، فهني يكمن التحدي من كاتب هذه القصة. نلاحظ أنهم كتبوا سيناريو الفيلم بتعمق شديد جدا، مثل ما أنا ذكرت لكم في بعض الأمور الفنية كيف اختاروا الأماكن التصوير وغيره وغير ذلك. هذا الشيء أيضا مكتوب في السيناريو، فهني في تعمق كبير من كاتبي هذه القصة.
فتم ابتكار ضحكة خاصة للفنان هواكين فينيكس اللي تتناسب مع شخصيته وتتناسب أيضا مع شخصية الجوكر اللي في هذا الفيلم. والضحكة هذه لها عدة أشكال، فنلاحظ أن هناك في ضحكة الصمت المكبوت مع الغضب، الضحك على المجتمع، ضحك الألم والأسى، وطبعا ضحك لمجرد الضحك فقط. كل ضحكة لها أسس خاصة وكذلك لها نبرة خاصة، وهناك أيضا ابتسامة مليئة بالحزن في شخصية الجوكر لم نراها في سلسلة أفلام باتمان السابقة. تم رسم شخصية الجوكر بأنه إنسان هزيل وضعيف جدا، والبنية مالته جدا بسيطة، فأنت يوم تشوف هذه البنية الضعيفة راح تشجع الإنسان، خاصة إذا مر بظروف صعبة، فيوم تشوفه حصل على قوة ما أو حصل على شيء يشجع أنه يكون ضد هذا المجتمع، فأنت لا إراديا كمشاهد تشجعه. فهذا الاختيار للبنية أو اختيار أنهم كتبوا القصة على أساس أن هذه بنية ضعيفة، هذا أسميه أنا شيء من الذكاء في الكتابة لهذه النوعية من القصص. كذلك تم إضافة الرقص في هذه الشخصية، فأنت تشوف الرقص اللي يرقصه جوكر في هذا الفيلم في له دلالات ولها بعض المعاني، خاصة الرقص اللي يكون في مراحل تغيير هذه الشخصية. وأنت يوم تشوف عند الانحناء اللي ينحني في الجوكر، هذا معناته أن أنا انتصرت، حصلت على انتصار ما في موضوع ما، فكل انحناء يعني معناته هو حصل على مبتغى لحاجة ما في داخله. مزج الأمور النفسية في هذه الشخصية، شخصية الجوكر، بحيث أن نشوف لها ضحكة عند التوتر. عادة ما نشوف هذه الضحكة عند المجرمين الشرسين فقط لإظهار قوتهم الشرسة وقوتهم في الشر. لكن هنا في ضعف، في مرض. هذا الشيء نوعا ما أول مرة نشوف في فيلم حديث في السينما الأمريكية. فهذا السلوك الذي تم زرعه في شخصية الجوكر ساهم مساهمة كبيرة لمعرفة أبعاد وسلوكيات هذا المجتمع، سواء كانت السلبية أو الإيجابية. فالسلبية هي طبعا الطاغية، وهني أنت راح تتعاطف كثير مع شخصية الجوكر في هذا الفيلم. ولدعم قضية الجوكر تم كتابة هذه القصة على أساس أنها موجودة في نهاية السبعينات وبداية الثمانينات، أيام الثورة المفتعلة في مدينة نيويورك. طبعا المدينة المختارة في هذا العمل هي مدينة غوثام المعروفة في سلسلة أفلام باتمان. فأنت تشوف هناك في مشاهد موجودة في هذا الفيلم تحس أنها مشاهد حقيقية وحصلت آنذاك، مثل في لقطة شفناها نحن فيها كلين إستود في سن الأربعينات قاعد يعمل دعاية، وكذلك شفنا بوستر لفيلم أمريكي معروف في سنة 1981 خارج المسرح وخارج الثياتر، اسم الفيلم زورو ذا جاي بليد. كانت الموسيقى التصويرية والأغاني لها وقع خاص في هذا الفيلم، بحيث أنك أنت يوم تسمع الأغاني وتسمع الموسيقى في هذا الفيلم تنسجم معها. دائما يوم نتذكر أو نسترجع ذكريات مع هوليوود في الأغاني والموسيقى التصويرية نتذكر بعض الأفلام الأسطورية مثل فيلم تايتانيك وأغنية سيلين ديون. وكذلك الموسيقى المعروفة في فيلم العصابات الشهير فيلم جاد فاذر، الموسيقى اللي نسمعها في أي مكان أو في أي محفل على طول نسترجع جاد فاذر. فهذا الفيلم السوداوي كيف الموسيقى التصويرية لعبت دور كبير فيه. الموسيقارة هيلدر غانيداتر صنعت لنا أغاني وموسيقى جميلة جدا مع هذا العمل. ليش أنا أقول عليها جميلة جدا؟ لأنك تنسجم مع الأحداث الفيلم مع الموسيقى الموجودة فيها، مثل أغنية إنها الحياة. إنها الحياة جاءت في وقت تحس أن نعم إنها الحياة بالضبط مع المشهد الذي كان مترابط في هذا العمل. وفي نظري الموسيقى الخاصة لموسيقى الحمام ستكون من العلامات الفارقة في السينما الأمريكية. ليش؟ لأن هي جاءت كشكل الأسى والحزن. الموسيقى جاءت بعد مشهد مهم في هذا العمل تم تصويرها بشكل جيد جدا ورائع جدا. تم استخدام آلة اسمها آلة الهالدريفون. الآلة هذه هي استخدمتها هيلدر لسنوات عدة لهذه الموسيقى. الأغنية أو الموسيقى هذه استخدمتها في محافل كثيرة وتشكلت معها بعدة أشكال. ليه ما وصلت لها بهذه الصورة اللي شفناها أو سمعناها في هذا العمل.
الكثير قال عن طاقم العمل في هذا الفيلم أقل أهمية من جبروت الجوكر، لكن أنا في نظري أشوف أن كل شخصية من طاقم العمل لها دور فعال في هذا الفيلم. الفنان روبرت دينيرو في هذا الفيلم يلعب دور مغاير جدا من أدواره السابقة، يلعب دور مذيع ساخر تيمنا شهير في الثمانينات اسمه روبرت بيبكن. طبعا انت تقول يا اخي لا، روبرت دينيرو ما ينفع له هذا الدور، لكن لما تشوفه في اول مشهد ياتي مترنح ويرقص مع الاستقبال راح تحس انه هو منسجم مع هذا الدور، وراح تنسجم معه اكثر، خاصه في المشهد الاخير الحواري مع الجوكر، فمعناته انه هو لعب دور مهم في حياه الجوكر. الفنانة زازي بيتس في هذا الفيلم يمكن دورها صغير، لكن ما نقدر ننسى مشهدها يوم تسوي نفس طريقة روبرت دينيرو في فيلم سائق التاكسي. هذا المشهد له وقع خاص في هذا الفيلم، فأيضا هي لعبت دور مهم في حياة الجوكر. الفنانة فرانسيس كونري اللي تلعب والدة آرثر في هذا الفيلم وقعها أيضا مهم في هذا العمل لخط سير الحدث الرئيسي في هذا العمل أيضا. نعم هي دورها أيضا دور ما يحتاج إلى حوارات كثيرة، لكن وجودها أيضا مهم في هذا الفيلم. الفنان توماس واين يلعب في هذا الفيلم دور المرشح لمنصب عمدة لمدينة جوثم. هذه الشخصية في هذا العمل تلعب دور تكوين شخصية الجوكر الحقيقية اللي نشوفها في نهاية العمل، فأيضا وجوده كان مهم في هذا الفيلم. أما الفنان هواكين فينيكس الذي سيعرف باسم الجوكر عند الناس اللي ما تشوف أفلام كثيرة في السينما، ففي مشاهدين ما يعرف يبي يشوفون هذه الشخصية بيقولون هذا الجوكر، نعم هذا هو الجوكر. فهذه الشخصية راح تربط معه ارتباط كبير جدا وقوي جدا على مدى السنين، لأنه لعب الدور باقتدار كبير ولعب الدور بتفنن عالي جدا في المستوى. طبعا مكتوب في الورق أمور كثيرة مشى عليها، لكن هو أيضا عمل أشياء من عنده لكي تحصل هذه النتيجة النهائية. التحكم في الشكل والتحكم في الابتسامة والضحك عنده جدا رائع جدا جميل. إلقاء للحوارات لها نغمة خاصة ولكنة خاصة مختلفة جدا عن أفلامه السابقة. في الفيلم أنت راح تشوفه في شكلين مختلفين، الشكل الاعتيادي وشكل الجوكر، لكن ما يميز هذا الشخصية اللي تشوفه بشكل الجوكر تميزه ضحكته الخاصة. يوم تسمع الضحكة هذه راح تعرف نعم هذا هو هواكين فينيكس اللي قاعد يضحك هذه الضحكة. الجسم الهزيل الذي كونه حق نفسه هواكين فينيكس في هذا العمل ضعف نفسه وايد طبعا حق هذا الدور. اي نعم كثيرين من الممثلين في هوليوود يقدرون يعملون هذا الشيء ويطبقون هذا الدور، لكن التكوين الجسماني مال هواكين فينيكس تحس انه مرسوم بشكل كامل متكامل مع شخصية الجوكر. تحس نعم شخصية الجوكر هذه هي شخصية هواكين فينيكس الحقيقية. بصراحة أنا أشوف في رأي شخصي أن هواكين فينيكس جعل هذا الدور مخلد للتاريخ. طبعا الكلام سابق لأوانه، لكن أنا أستشعر من الآن أن هذه الشخصية راح تكون مخلدة في التاريخ مثل شخصيات كثيرة في السينما العالمية. وقد أكون غير مبالغ أني أقول أن هذا الأوسكار راح يروح لهواكين فينيكس، وعشان ياخذه شخص ثاني لازم يعمل معجزة هذه السنة. No, just like the constant whispering. Just shut the up, dude. I'm trying to find something real. Oh. نجح المخرج تود فيلس في إعطانا دروس هامة في صناعة هذه النوعية من الأعمال لأفلام الدي سي والخوارق. يعني أنك أنت تختار شخصية من شخصيات الأنتي هيروز وتعمل فيه أن يكون هذه الشخصية شخصية إنسانية درامية، هذا شيء يكتب له هذا المخرج أنه هو قدر أن يكتب شخصية بطريقة مختلفة في أفلام الخوارق. هل دي سي على موعد أنها تعمل أعمال هكذا مع الشخصيات الأخرى في شخصيات الرئيسية في عالم الخوارق مثلا سوبرمان ولا باتمان؟ أي نعم نحن شفنا سوبرمان في بعض الأفلام في قصة إنسانية، في قصة درامية، في قصة اجتماعية عائلية، لكن تدخل فيها المجريات هذه الشخصية الأمور المعروفة في الأكشن. هل هذا الشيء راح يطبق مع الشخصيات الأخرى أم أن هذه الشخصية فقط شخصية الجوكر الوحيد اللي راح نشوفه في عالم دي سي؟ مدة الفيلم ساعتين وكم دقيقة، لكنك أنت راح تعيش هالأحداث أكثر من ساعتين، ممكن يوم يومين 10 أيام. طبعا حق الناس اللي حسوا بمشاعر الجوكر وإحساسه الخاص والنفسيات الموجودة، لأن أصلا في هذا الفيلم في عدة الرسائل المهمة في هذا الفيلم، كيف تتعامل مع الناس، كيف تتعامل مع الناس المضطهدين، وكيف تتعامل مع الناس اللي هم عندهم مشاكل خاصة فيهم نفسية مثلا. كذلك أيضا في رسالة مهمة ما بين الشر والخير،
الرسالة الأهم في هذا الفيلم تدرج الشر عند الإنسان، من وين يوصل، من فين توصل البداية. فأنت هذه البداية كيف راح أنت تقدر تختم عليها من الأول على أساس أن الواحد ما يوصل لهذه المرحلة. طبعا الفيلم في بعض الناس يمكن انتقدته نقد سلبي وما انعجبت فيه. أنا قلت هذا السبب يمكن على أساس أنهم كانوا متأملين يشوفون جوكر بنفس شخصيته المعتادة في أفلام باتمان. أنا أقول حق هذول روح شوف الفيلم مرة ثانية واعطي فرصة حق نفسك عشان تستلذ هذا الفيلم وما تحرم نفسك من هالنوعية من الأفلام، لأن نحن محرومين من مدة طويلة من الأفلام الجميلة في السينما الأمريكية. في نهاية الأمر أشكركم على المشاهدة، وأعتقد تبون تعرفون تقييم الفيلم 5 من 5. طبعا هذا الفيلم يستحق علامة كاملة في نظري الخاص، وشكرا جزيلا على المشاهدة، ونراكم مرة أخرى في أفلام مهمة في السينما. السلام عليكم. Me here at last on the ground, and you in midair, sending the clown.